نشوف هذيك. donc انت بديت تعيش. هذه ما نجمش ناكلها كرا. لا ما نشوفكش. ما نجمش. علاش ما تنجمش تاكل؟ معناتها مع التصويره هذيك راهو ما تجيش الدجاجة جمله. علاش؟ ما قصة حب. تتفينس عليه قاعد. لا لا يعرفني في عادي كي تعمل هكا في فمك عادي. باهي. تونسي ولا مش تونسي؟ لازم تحرقونا يعني؟ اي لا جاوبني باش ناخذ معلومات. لا هو مش تونسي، اما راهو الجنسية ماهيش critère معناها. باهي، ما تعطينيش الجنسية، اعطيني شنو خدمته. عليه؟ نسأل. هذه راهو حياة خاصة اسمها. ما يجيش سنة مسخين. لا كمل كول سنة مسخين كمل باهي. شنو جنسيته؟ ما نجاوبش. كيفاش تعرفت عليه باهي؟ تعرفت عليه على الانستغرام. هذا الترجمة الانستغرام. eh ben الحب مش كان من أول نظرة. من أول نص. من أول message. من أول message، يظهر لي بعث لك message مش normal ضغط. بالحق أنا الإنسان هذا ما تقوليش بعث لك الريب نتاعو. شوف. شيك على بياض. لا لا bien sûr que non. شنو يخلي الطفلة تدوخ من اول message؟ فسرت. هو مش دخت، اما le fait اللي خلاني اني نجاوبه. خاطر انا راهو كل يوم تجيني ميساجات عسلامة عسلامة شنو حوالك هاي، donc مانيش باش نجاوب الناس الكل. اما هو الى فهم كيفاش عرف كيفاش يدخل en fait. ينقش هو. ينقش donc هو ما كمل ناكل. كمل ناكل بكل bien sûr à part معناتها املاكه الكبيرة يعرف يحكي. لا انا ما كنتش نعرف اللي هو عنده املاك، هو كان عبارة على faux profil. معناتها انا لا شفت c'est qui la personne. وشكون وعلاش وكيفاش ما شفتش معناتها. وكا style les faux profils نتاع شهد الظلام وكل فازيت هكا نتاع المغروم بالشعر هو. لا مش هكاك. يزي نوفل. قداش عنده من قصر؟ شنو؟ خطيبك. وعلاش لازم يكون عنده قصر؟ خاطر انا عندي معلومات اللي هو prince امير. هو prince. C'est le prince de mon cœur. لا لا لغة هذيك لغة مراهقين. أمير déjà ماهيش خدمة هي صفة. ما نجمش نجاوب. It's very private. معناتها نجم ياخذ حكم بعد مدة ولا juste أمير معناتها عنده مشاريع وكذا. شوف impossible ما نجمش نتكلموا. الدجاج أهون. ما ينجمش يشوفك تاكل الدجاجة يتغش عليك؟ بالعكس. بالعكس بالعكس. ما جاش معاك لتونس ولا حاجة؟ مازال، اما ان شاء الله باش يجي. باش توكلوا كسكسي بالعصبان، باش تضمن هكاكا؟ لازم. يا بلحق بخيطة. déjà وكلته المرقاز. بالحق؟ يموت على المرقاز. معناتها امير ويموت على المرقاز. مقوانا توانسة، كمل شوية كفتاجي يولي يقول في الكلام الزايد. باهي، طايحة بامير وتقول لك كحل الفلوس ما تهمنيش، تهزي.